بخير وعلى خير. اليوم جيتكم بوصفه تاع مشروب الزعتر، يعني سيرو. راح نديرو لكم مصنوع في الدار. مليح هذا الوقت رانا في البرد، والذراري نشوف فيهم كاع راهم يسعلوا، ولاو اليوم ان شاء الله ولاو بخير وعلى خير التعليم تاعهم القرايه. هكا عطوه لهم في الليل قبل ما يرقدوا، الصباح صدرهم صافي. دونك واش عندي الزعتر، 2 مغارف كبار تاع زعتر هاهم، عندي كاس ماء وعندي السكر. دوك الزعتر هذايا نديروه في الصفايه، نغسلو مليح تحت العين، نحيدو كاع الغبار اللي فيه، ومن بعد نعاود نوريكم كيفاش ديرو. هاني البنات بعد ما غسلت الزعتر تاعي قلت لكم تحت العين في الصفايه باش تحولوا كاع الغبار. حطوه في حاجه اينوكس، افضل تكون اينوكس خير من الالومنيوم، اللي ما عندوش يدير في اللي عنده. واش ندير دركا؟ ندير السكر، قلت لكم 2 مغارف كبار تاع الزعتر و4 مغارف تاع السكر. هاي 2 3 4 مغارف سكر، وكاس تاع الماء، هكا. وحطوها فوق النار تغلي على نار قليله، وغطيوها بخطيوه اللي تكون ما تخرجش النفس، كيما الخطيوه هذه اللي عندي هنايا ما تخرجش النفس. ولا ما عندكمش خطيوه هكا بالاخر اللي ما تخرجش النفس، معليش ديروا طبسي فوق الحاجه اللي تغليو فيها هكذا باش يبقى كلش لداخل. خلوه حتى تشوفوه ولا النص. نتوما درتو كاس تاع الماء، تشوفوه ولا النص تاع الكاس، ينقص الماء هذاك، ينقص باش يعقد شويه يولي كيسير. دوك نحطوه فوق النار ونعاود نولي لكم ان شاء الله. هاو البنات الزعتر تاعنا اللي قلت لكم ديروا على شكل سيرو او يغلي او نقص الماء تاعو. راني شفتوا شحال كان وشحال نقص النص. دوك نصفيه ونعاود نولي لكم نوريه لكم كيفاش جاب. هاو البنات بعد ما صفيت الزعتر اللي غليته قلت لكم على شكل سيرو، هاو سخون. دوك وين نديرو يا في القرعه تاع السيرو هكايا، تكون عندي فارغه ومغسوله نقيه، ولا في بليوره تكون معقمه. عقموا البليورات تاعكم، عقموهم غليوهم بهم بالخطيوه تاعهم، ولا حبيتو تغلوهم ديروا في الميكرووند مده دقيقه بهم بالخطيوه هكا باش يتعقموا، باش يكون الدواء تاعكم الزعتر تاعكم يكون صافي. هذه وصفه مجربه، انا حتى جربتها من بكري، كنا نديروها، مالينا كانوا يديروها بكري. انا في الدار عندي كاع راهم يسعلوا، جربتها درتها لهم الحمد لله. انا نسعل ولادي يسعلوا كامل، مالين الدار كانوا يسعلوا، سما درتها مجربه صبنا عليها. حبيت نوريها لكم باش ديروها لوليداتكم في الليل اشربوا منها من غير فتح حشا. بعد ما تدخلوا لفراشكم ما تزيدوا تشربوا موراه لا ما لا والو، الصباح يصبح صدركم صافي ان شاء الله. وبالشفا عليكم ويعطيكم الصحه، وباي باي. ما تنساوناش برك بليجان، هذا ما كان لا عجبتكم.